السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. بعد ما حقق فيديو كرات الأوريو 3.5 مليون مشاهدة وتعليقاتكم الرائعة على الفيديو، جدا تعليقات حلوة مثل ما شايفين. كتير منكم طبقوا الوصفة وكتير عجبتهم بطريقتها السهلة ومكوناتها القليلة. بس أكتر سؤال انسأل على الفيديو هو إذا فينا نستخدم نوتيلا بدل الجالكسي. كنت أنا عم جاوبكم إنه صعبة لأنه الجالكسي جامد بينما نوتيلا بتسوح بين إيدينا فما بنقدر نستخدمها للكرات. كرمال هيك اليوم عملت لكم فكرة جديدة رائعة وكتير سهلة ب3 مكونات فقط ومن دون فرن. براونيز الأوريو والنوتيلا إن شاء الله كتير حتعجبكم مثل ما عجبتكم كرات الأوريو من قبل. بيلزم لنا 8 أكياس من الأوريو بدنا نطحنهم ناعم، كيس إضافي اختياري حينطحن خشن بالإيد بيعطي قوام حلو جوا البراونيز، بالإضافة ل3 ملاعق كبار من النوتيلا بحرارة الغرفة، و7 حبات من جبنة الكيري أو أي نوع جبنة كريمية متوفرة عندكم. بالبداية بدنا نحط 8 أكياس أوريو، بدنا نطحنهم ناعم، ما بدنا نشد عليهم كتير. الأوريو إذا انطحن كتير بيصير بيطلع زيت وبيصير بيخربلنا الوصفة، بدنا ياهم بس يصيروا حبات ناعمة بهيدا الشكل. هيك بدنا ياهم يكونوا، ما بدنا كتل كبيرة، وفيكم بالإيد طبعا إذا ما متوفر عندكم الماكينة. وأنا هون عم بعملن على دفعتين، إذا الماكينة عندكم صغيرة ما تحطون كلهم فوق بعضهم حتى ينطحنوا بشكل متساوي. فضيت الأوريو منها ورجعت حطيت هلأ الجبنة كرمال سهل علي خلطة. إذا منا عم نستخدم الماكينة طبعا بالإيد، المهم إنه تكون الجبنة بحرارة الغرفة حتى تكون لينة بإننا نخلطها بإيدنا. وهيك بنكون حطينا الأوريو فوق الجبنة، وهلأ بنحط النوتيلا. ضروري النوتيلا والجبنة يكونوا بحرارة الغرفة، ما بدنا ياهن يكونوا قاسيين حتى ما يعذبونا، بدنا دغري تنخلط معنا. وهلأ بنستمر بخلط المكونات سوا شوي شوي حتى تتشكل عنا مثل عجينة، بتكون ما بتلزق بالإيد وبتكون متماسكة على بعضها لنوصل لهيدا القوام. هيدا القوام يعتبر كتير منيح. وهلأ بدي اضيف كيس الأوريو اللي قلت عنه بأول الفيديو، هيدا اختياري بس كتير بيعطي قوام حلو لأنه حنطحنه خشن، فحيعطي حبيبات شوي خشنة وكبيرة بس نضوقة، تعطي قوام كتير حلو. بهيدا الشكل بالإيد هي وجوا الكيس فرفضتها وبضيفها على العجينة اللي عندي وبخلطهم كلياتهم سوا مع بعضهم. المعايير دقيقة بتعطينا هيدا القوام، بس في حال حدا استعمل معايير تانية للجبنة مثلا أو أي مكون تاني كانت عم تلزق معه، تنحل بسهولة. بتضيفوا أوريو مطحون حتى تصير ناشفة أكتر، وفي حال كانت كتير ناشفة بتضيفوا جبنة أو نوتيلا بالتدريج ملعقة ملعقة حتى توصلوا للقوام المطلوب. مسحت الصينية بمسحة زيت، ضروري نمسحها شوي بمسحة زيت حتى ما تلزق عنا. بنفرد الخليط اللي عنا حتى يتوزع بالتساوي، أفضل شي بالإيد لأنه بنتحكم بالقوام ومنملسه نحنا على رغبتنا. وزعوه بشكل منيح وبس يتوزع بعدين بيتملس من فوق بإيدينا بسهولة. المهم يتوزع بتساوي وتكون الأطراف متساوية مع بعضها. نستمر بنفس الخطوات حتى نحصل على قوام بهيدا الشكل، تكون متوزعة كلياتها بالتساوي. والزينة اختيارية، أنا هون عم زين بنوتيلا دايبة، حتى الزينة من ضمن ال3 مكونات بتدوبوها بالمايكروويف أو على الغاز على نار كتير هادية ما منشد عليها. منفوتها على الفريزر لمدة 20 دقيقة أو 30 دقيقة حتى نحصل على قوام يكون كامش على بعضه وسهل ينقص عنا. ما بدنا نفرزها كتير زيادة لأنه بتصير كتير صعبة تنقص، ولا بدنا نفرزها قليل لأنه بتكون بعدها طرية وكمان صعبة تنقص. بدنا نوصل للقوام اللي بيريحنا بأنه بس نفوت السكينة تكون حادة دغري ينقص معنا بهيدا الشكل، ما لازم يعذبنا. في حال طلعتوه من الفريزر كان شوي قاسي اتركوا شوي على الطاولة، بيدفى شوي بيصير سهل ينقص معكن أكتر. وهيك وصفتنا صارت جاهزة للتقديم. ما حتعذبنا أبدا إنه تنشال، وما لازم تعذبنا لأنه هي هلأ حتكون باردة وكامشة منيح على بعضها. منشيلها بهيدا الشكل، أول قطعة منشيلها على مهلنا، نستعين بأداة نقدر نفوتها تحت القطعة ونشيل بإيدنا طرفها، وهيك بتنشال معنا بسهولة. مثل ما شايفين كامشة على بعضها وقوامها كتير حلو من جوا. إذا كانت ما عم تنشال معنا بهيدا الشكل يعني يا بدها تبريد أكتر يا بدها تنترك شوي بحرارة الغرفة حتى تصير قطرة. انتو بتحكموا من شكل النوتيلا من فوق إذا مجمد أو سايح معكم. وهيك بإيدينا منحط إيدينا على الأطراف شوي شوي، منرفعها وهي لحالها بتنشال.
وهيك بتكون خلصت وصفتنا السهلة. لازم نحفظها باردة بالبراد مش بالفريزر. عند التقديم فينا نطلعها على الفريزر قبل بشوية وقت حتى تبرد أكتر إذا بدكن. وصفة جدا سهلة ب3 مكونات فقط، بس تدوقوها حتقولوا عن جد هيدي البراوني بتنافس البراوني اللي بنعملهم بالفرن، لأنه كتير سهلة وكتير طيبة وقوامها رائع. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. صحتين وهنا.